ودوا حبيب البحر. للأمانة فضل شاكر معيشنا حالة جميلة جدا. ادي ازازة المية عشان اروح البحر، وادي الوردة عشان خاطر الرومانسية، مش عارف هي مالها واقع عليه كده. جمانة جمال وفضل شاكر نقدر نصنفهم انه افضل تعاون في 2025، تعاون فني طبعا. جمانة ودت فضل شاكر في حتة تانية، وشعبية وصوت فضل شاكر نقلوا جمانة برضو في حتة تانية. الاتنين نفعوا بعض. انا بقى مش عارف هل ده ألبوم ولا اغاني مجمعة، بس انا مبسوط. كل فيديو لفضل شاكر هعيد الجملة دي: فضل شاكر هو احسن صوت لبناني جه اخر 30 سنة. النهاردة انا جاي اتكلم عن اغنيته الجديدة روح البحر. يا ترى ايه حكاية اغنية روح البحر بتاعت فضل شاكر دي؟ تعالوا مع بعض نحكي الحدوتة من اولها. مبدئيا الاغنيه غناها فضل شاكر على مقام الكرد، وده مقام الحنيه والاغاني الرومانسيه الجميله، مقام يحسسك كده انك مبسوط وانت بتسمعه. وصوت فضل شاكر على مقام الكرد انا بعشقه. بدات الاغنيه بصوت البحر، ودي مش صدفة، هو عايز يعيشك جو سينمائي من أول لحظة. إيه الجو السينمائي ده بقى؟ البيئة الطبيعية. الأغنية بتتكلم عن البحر، فالصوت ده خلاك تخش في المود، يخليك واقف قدام البحر فعلا. تاني حاجة رمزية الهدوء. الأغنية هادية، وبعدين اتعمل تمهيد خفيف كده بالكمانجات، ودي معمولة بصوت الأورج. الكمانجات دي فرشت لك الجو. جو ايه يا ابو صلاح؟ جو الهدوء والرومانسيه، طبعا مع صوت البحر. وبعد كده جه الايقاع بتاع الدربوكه الخفيف. ايقاع شرقي بس هادي، هو مش عايز يكسر لك المود اللي هو عامله لك، مود الهدوء. ودخل فضل شاكر يغني: ودوا حبيب البحر، ده روح حبيب البحر. واتعمل معاه غيمة صوتية. الغيمة دي اتعملت بالكيبورد شبه المؤثرات بتاعت السينز. ليه هما بيعملوا كده؟ عايز يخلي صوت فضل شاكر زي ما يكون طاير فوق، فلوتنج كده. ده بيخلي صوت فضل شاكر طالع من جو رومانسي. ودخل فضل شاكر يقول: ودوا حبيب البحر، ده روح حبيب البحر. داخل بنعومة كده. الجملة دي بقى بتربط الحبيب بالبحر، كأن البحر هو صورة الحبيب. صيف السنة دي سحر، ويا حبيبي أنا صيف السنة دي سحر. الجملة دي خلت الصورة أكتر وضوح. الأغنية مش بس غزل مباشر، دي عبارة عن لوحة صيفية رومانسية. نقدر نقول إن البحر هو مكان اللقا أو رمز الحب. على الموجة نرقص سوا، ما هو أصله هو الدوا. على الموجة نرقص سوا. فضل شاكر في الحتة دي تلاقي صوته بقى فيه مرح أكتر، لأن الجملة فيها سعادة وفيها رقص. وبرضو الجملة دي بتديك إحساس التحرر اللي بيحسه أي واحد لما يقف على البحر مع حبيبه. هنا بقى الجيتار دخل، بيدي رنات خفيفة في الأول، بيرد على صوت فضل شاكر، كأن فضل شاكر والجيتار بينهم دويتو. ويرجع فضل شاكر يكرر الجملة تاني: ودوا حبيب البحر. هنا بقى ايه اللي حصل؟ الريتم بدأ يعلى، الكيك دخل، والجيتار بقى شرقي ماشي على الريتم الشرقي. فضل شاكر هنا عايز يديك احساس ان الاغنيه هاديه بس برضه شرقيه، روقان البحر كده. ونلاقي مره واحده الناي دخل، كلها الات شرقيه، بس الناي هنا مش حزين، ناي رومانسي او رايق. ويكمل فضل شاكر غنى على الايقاع الشرقي الهادي: الله على هوانا واشهد يا بحر، واشهد يا بحر.
البحر هنا بيتحول من مجرد خلفية لشخص شاهد على الحب، كأنه بقى شخص موجود في القصة. عينيك بعينيا، ده ملاك بإيديا. هو هنا شايف اللي بيحبها مش مجرد شخص عادي، ده ملاك، وده رمز البراءة، براءة الحبيب. ده ملك في ايديا. بصيت حواليا وضحك لي البحر. الجملة دي بقى عبقرية، لأن البحر في الأول كان شاهد، دلوقتي بقى مشارك معاهم. وبعدين نلاقي فضل شاكر عمل حاجة اسمها فوكال هوك، قال يا روح البحر. وضحك لي البحر يا روح البحر. شفت الأغنية بتاعت سحاق الشوق في السولو لما قال دخيله الشوق بالفوكال هوك؟ هنا بقى ثبته. ليه بقى؟ هنا فضل شاكر عايز يوصلك ان هو اندمج في الأغنية، وان الجملة دي طالعة من قلبه، وبعدها دخل السولو العود. الريتم ده كان لازم يدخل معاه العود عشان يكمل الطابع الشرقي للأغنية. بعد السولو بتاع العود نلاقي الأورج دخل بيلعب بالطريقة بتاعت الأكورديون أو صوت الأكورديون. هنا بقى فضل شاكر عايز يسمعك اللحن باكتر من آلة عشان اللحن يثبت في دماغك. هي الجملة حلوة، فهو عايز يسمعها لك باكتر من طريقة. ويكمل فضل شاكر غنى لونه بلون التمر، يؤمر على قلبي أمر. لونه بلون التمر، يأمر على قلبي أمر. جملة لونه بلون التمر مش لازم يكون انه لونه زي لون التمر، ممكن طبعه انه حلو زي التمر. يؤمر على قلب امر، هنا بقى الاستسلام، هو بيستسلم لحبيبه على البحر. قعدة رومانسية بقى وكده، انت فاهم. ده كل ما في الامر، وده حبيبي انا. الليلة دي صباح، يا شمس نامي وارتاحي، نيمت تحت جناحي وغفى على صوت البحر. هنا بقى بيوصل لك صورة ان الانسان لما بيكون مع حبيبه في مكان هادي بينسى العالم وينسى الوقت. ليلة صباحي بقى. من وجهة نظري أنا أغنية روح البحر لفضل شاكر مش مجرد أغنية صيفية، دي لوحة اترسمت مرسومة بالهدوء والرومانسية، من أول صوت الموج اللي في البداية أو صوت البحر. فضل شاكر استخدم صوته مش للغنى بس، أداؤه كان فيه غزل أكتر، ودي مناسبة لموضوع الأغنية. مين بقى اللي رسم اللوحة دي كلها؟ جمانة جمال. بصراحة عملت شغل هايل، وأعمالها مع فضل شاكر قوية جدا، وهي للأمانة عندها حس رومانسي جدا، وكلماتها دايما بسيطة بس تدخل القلب. أنا للأمانة فرحان جدا لفضل شاكر إنه رجع الساحة. الراجل ده أنا بحبه جدا، ونفسنا بقى في أغنية دراما يا فضل، حاجة شبه نسيت أنساك. ممكن ترجع تغني خليجي زي الحب شيء تاني، وأنا مستنيك. والأغنية عجبتني جدا جدا جدا. وهي دي يا سيدي حكاية أغنية روح البحر لفضل شاكر. يا رب تكون الحلقة عجبتكم. كان معاكم أحمد صلاح، سلام عليكم.